السلام عليكم. هذا مشتل الدمشية بعنيزة تبع أبو عبد العزيز الله يوفقنا وياه. الصراحة جميل، تنوع القصايص وأشكال وألوان من النوافير وأسعاره حلوة الصراحة. أنا شريت زيارة الآن بصور لكم على 5 ريال. هذا النوعية شريتها على 5 ريال واحد، والكاس هذا بريالين بس. والمحل ما شاء الله متنوع بالقصايص والأشجار، برضو فيه أشياء حلوة. عنده هناك الجهل الثاني، بغيت أنسف الزير اللي شريته بغيت أكسر. ما شاء الله ما شاء الله. شريت منه برضو، عنده نوافير مستخدمة حلوة، سعره بعد على 25 ريال. هذه يلا تحصل الزين، لأنه أتوقع إصداره قديم، وهذا الباقي منه يمكن كانت غالية قبل. هذول أعتقد على 5، هذول يمكن مع سعرهم غالي من الحجر، لكن محل يستحق الزيارة. أوريكم الجهة الثانية اللي بها المشتل، برضو بقية المشتل. بالمدخل في نافورتين، حلو النوافير دي تكون مدخل استراحة. الممر هذا جميل جميل جدا. يذكرون الشباب ان اخره في كافي، لكن ما ادري هو كافي شغال ولا لا. ما شاء الله الكريم، ما شاء الله الكريم. احس انه كان مشتل رائع، ولا زال ما شاء الله ماسك فعالياته. لكن غالب المشاتل ما يجونها، يكون الناس يجون لما زوار يعني الا فترة الشتاء. فترة الصيف الناس تكمن، ما تطلع من بيوتها. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله الكريم. آخره فيه مكان لعب الأطفال، فيه الظاهر كافي، ما أدري يمدينا أصل ولا لا. والله أشجار غريبة الصراحة، دريتها وصورت. هذه زهرة بنفسجية وإنها تميل للأزرق. جميل الممر هذا جدا، مع أن الساعة 11 الآن، لكن الجو رائع. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. كافي شكله والله مسكر، لكن احنا يكفينا الفكرة من المشروع. فرصة اللي بيجي يشري قصايص وأشجار بحكم التنوع اللي عنده الجميل. هذه قاعدة للنوافير اللي شريت، واسعارها جدا رخيصة، يعني تعتبر 25 حلو. يمكن بعد يلين سعرها أرخص يمكن منها، أنا قلت بس عشان أنا اخترت نوعية جيدة. الله يبارك الله يبارك، ما شاء الله الكريم، ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، لا قوة إلا بالله. أخذت من هالنافورتين دي، طبعا متكسرة تجيني قطع غيار. أنا لقيت عنده قطع غيار، ركبت هذه هنا وهذه الثانية بالجهة الثانية، وزدت عليه حوض فخار. زدت هذا كومبو الغطاس يدخل له من فوق، وأخذت منه بيزود علشان يحفر له من هنا ويحفر له من هنا، فتصير نافورة حلوة مع دفع الغطاس من هنا، وإن شاء الله تزبط الأمور. وهذه برقعة محلات المدرسية، هذه حصل عندهم الصلصال اللي تقدر تزبطه، الفخارة تقدر تزبطه، كيس اللي يجي فخار تزبط لك من وحده، ترقع المشكلة هذه، ما فيها كسر إلا واحد. زيادة قاعدة، زيادة فوق راس. الله يبارك ما شاء الله، نافورة حلوة قوي، سعر يا بلاش. طبعا هذه النافورة اللي احنا شرينا اللي كانت منكسرة، زبطناها من النقطة هذه الحمد لله، وحطينا لها الغطاء هذا. طبعا هذا غطاء زين، استفدنا منه يكون مكان تجمع مياه، وينزل بالأطراف هذه توجيه الماء مع
القوالب هذه اللي تنزل الماء تحت الخزان اللي تحت. هذا غطاس أصغر غطاس لقيته بالسوق، أنا ما أدري فيه أقل منه، إذا في أحد يعرف أقل منه يعلمنا. 45 واط، دفعه قوي بصراحة. وعالجت المشاكل هذه بالصلصال المدرسي هذا، ممكن فيه أفضل من الحل هذا، لكن أنا سويت التجربة دي وشوف أنها ناجحة. يعني هذه عالجتها كسر كانت، وهذا الثاني والله. العموم دفع الماء الزايد وكذا قوته، ممكن نحط محبس داخلي نقصر عليه، لكن دفع الماء بسيط استغنى عن قاعدة اللمبة هذه. الآن الماء اللي ينزل كله يروح الخزان ما عليه إن شاء الله، لكن جميلة. فكرة ناجحة. وهذا اللي احنا سوينا، قلت له جاء ما صار لي. إذا أحد عنده فكرة أفضل من هذه يفيدنا. إذا كانت مكسرة وريتها بهالغرض هذا، الماء يرجع الخزان عن طريق الأنابيب هذه الاثنين. جميلة والله، تستاهل. شريتهم كلهم 75 ريال مع طبعا ذولي قواعد. هذا على أعتقد إنه على 15 ريال أو أقل، والله ما أدري، لكن تعتبر مجازفة جميلة. هذا غير الغطاس، غطاس أنا الشهرية وهذا ب12 ريال، وبرضه ما أظن أنه ناجحة، تحتاج دراسة وبشي ينفع.